عمركم تساءلتوا كيف أدوات الذكاء الاصطناعي زي تشات جي بي تي صارت بهالقوة الخارقة؟ السر مش بمجموعة تحسينات صغيرة، لا، هو بفكرة ثورية واحدة. في شرحنا اليوم رح نكشف عن الورقة البحثية اللي غيرت قواعد اللعبة تماماً في عالم الذكاء الاصطناعي. كل شيء منشوفه اليوم من النماذج اللغوية الضخمة للمساعدين الأذكياء مبني على فكرة أساسية واحدة. طيب، شو هي هالفكرة اللي كانت الشرارة لكل هالثورة؟ القصة بدأت في 2017 لما فريق من جوجل نشر ورقة بعنوان Attention is all you need، يعني الانتباه هو كل ما تحتاج. ما كانت مجرد تحسين بسيط، لا، كانت إعادة تفكير كاملة بالطريقة اللي الآلات بتتعامل فيها مع اللغة. عشان نقدر حجم هالإنجاز لازم نرجع بالزمن شوي لقبل 2017. لازم نفهم العقبة الكبيرة اللي كانت واقفة بوجه الذكاء الاصطناعي، مشكلة سماها الباحثون عنق الزجاجة التسلسلي. شوفوا، قبل 2017 النماذج كانت تقرأ الجمل كأنها بتطلع على كتاب ضخم من خلال ثقب صغير، يعني كانت تعالج كل كلمة لحالها بالترتيب. هالطريقة التسلسلية كانت عاملة مشكلتين كبار. أول مشكلة كانت السرعة، أو خلونا نقول البطء الشديد. تخيلوا معي صف من أحجار الدومينو، الحجر ما بيوقع إلا بعد اللي قبله. هالشي كان يعني إنه مستحيل يتم المعالجة بشكل متوازي. والمشكلة الثانية كانت النسيان، يعني في جملة طويلة النموذج كان يوصل لآخرها وهو ناسي تماماً شو انحكى بالبداية. هذه الطبيعة التسلسلية مثل ما وصفتها الورقة كانت بمثابة جدار مسكر على أي تقدم حقيقي. وهون بيجي دور ورقة Attention is all you need كبطل القصة اللي قدمت حل جذري لهالمشكلة. هلأ، اللي بيميز هالكلام هو جرأته. الباحثين ما كانوا بيحاولوا يصلحوا الطرق القديمة، لا، كانوا بيستبدلوها بالكامل. كانوا بيودعوا الشبكات التكرارية والالتفافية اللي سيطرت على المجال لسنين طويلة. طيب، شو هي الأداة السحرية اللي استخدموها؟ هي آلية اسمها الانتباه الذاتي أو Self Attention. هذه هي القوة الخارقة للمحول. تخيلوا أن الجملة كلها محطوطة على طاولة، والآلة بترسم خطوط بين كل الكلمات المرتبطة ببعضها بنفس اللحظة. هالشي بيسمح لها تفهم السياق بشكل كامل وشامل. خلينا نشوف كيف هالمفهوم بيشتغل على أرض الواقع. كيف الانتباه الذاتي بيشتغل بالضبط؟ الموضوع أبسط مما بتتخيلوه. لكل كلمة بالجملة النموذج بيخلق ثلاث معلومات خاصة فيها: استعلام ومفتاش وقيمة. خلينا نفكر فيها بهالطريقة. الاستعلام هو السؤال الكلمة الحالية، مين الكلمات المرتبطة فيه؟ المفتاح هو بمثابة بطاقة تعريف لكل كلمة تانية. أما القيمة فهي المعنى الحقيقي لهديك الكلمة. فاللي بيصير هو إنه النموذج بياخد استعلام الكلمة الحالية يعني سؤالها، وبيقارنه بمفتاح كل كلمة ثانية بالجملة. هالمقارنة بتطلع بنتيجة ودرجة بتحدد مدى أهمية كل كلمة للكلمة اللي عم نحللها. وهون بتكمن العبقرية. هذه الدرجات بتتحول لأوزان. الكلمات اللي إلها علاقة قوية بكلمتنا بتحصل على صوت أعلى، وبتساهم بقيمتها أو معناها بشكل أكبر. والنتيجة، كل كلمة ما بتنفهم لحالها، لا، بيتم إغناء معناها بسياق الجملة كلها بلحظة واحدة. بس الباحثين ما وقفوا هون، ابتكروا شيء اسمه الانتباه متعدد الرؤوس. تخيلوا كأنه في فريق من 8 خبراء بيحللوا الجملة بنفس الوقت. كل خبير أو رأس بيركز على نوع معين من العلاقات، وبعدين بيجمعوا ملاحظاتهم سوا ليوصلوا لفهم شامل ومتعدد الأبعاد. كل هالكلام النظري حلو، بس هل نجح فعلاً؟ خلينا نوصل لذروة القصة ونشوف النتائج المذهلة اللي حققتها هالفكرة. هذا الجدول من الورقة البحثية هو الدليل القاطع. شوفوا صف الانتباه الذاتي. بعمود العمليات التسلسلية منشوف إنه الجهد المطلوب ثابت بغض النظر عن طول الجملة. هذا هو اللي سمح بالمعالجة المتوازية الضخمة وخلاها أسرع. وبالعمود اللي بعده منشوف إنه المسافة بين أي كلمتين كمان ثابتة، وهذا هو اللي حل مشكلة النسيان بشكل كامل. وعلى أرض الواقع النتائج كانت ثورية. بمهمة الترجمة من الإنجليزي للألمانية اللي بتنقاس جودتها بشيء اسمه درجة BLU، المحول حقق 28.4 نقطة، يعني تفوق على أفضل النماذج اللي قبله بأكثر من نقطتين كاملتين. وبهالمجال هذا ما يعتبر مجرد تحسن، هذه قفزة هائلة للأمام، حققت مستوى جديد تماماً من الأداء. والشيء الأكثر إثارة للدهشة
هذه النتيجة اللي حقمت الأرقام القياسية تحققت ب 3.5 أيام بس من التدريب على 8 كروت شاشة. هذا كان جزء صغير جدا من الوقت والتكلفة اللي كانت تحتاجها النماذج القديمة عشان توصل لنتائج أقل جودة. هذه النتائج ما كانت مجرد فوز بمسابقة، كانت بداية عصر جديد. خلينا نشوف كيف هالإرث بنى مستقبل الذكاء الاصطناعي. بنية المحول ما كانت بس حل لمشكلة الترجمة، كانت المخطط الأساسي الجديد والقوي لبناء أي نظام ذكاء اصطناعي بيتعامل مع بيانات متسلسلة. كانت نقلة نوعية بكل معنى الكلمة، وأعادة رسم خريطة المجال كله. اليوم إرث هديك الورقة البحثية من 2017 موجود بكل مكان حوالينا، من سلسلة نماذج GPT اللي كلنا بنعرفها، لمحركات البحث اللي بنستخدمها كل يوم، لأدوات الترجمة الفورية، وحتى النماذج اللي بتولد صور وفن. كل هذه التقنيات مبنية على المبادئ الأساسية اللي وضعها المحول. آلية الانتباه حلت مشكلة جوهرية كانت معطلة تقدم الذكاء الاصطناعي لسنين. وهذا بتركنا مع سؤال مهم: شو هو عنق الزجاج التالي اللي لازم الباحثين يتغلبوا عليه عشان يفتحوا الباب للمرحلة الجاية من ثورة الذكاء الاصطناعي؟